تحليق الطيران بروح بالسما يبرد. هلا ترجع تضرب هيك، ها؟ ترجع تضرب. هلا تضرب. اول ما بين علينا هون بين. ديروا بالكم من الشبابيك يا شباب، ها؟ الله أكبر. عشت. الله أكبر. والله عم زدت علينا يا ولي. دخل الطيارة، ما عم تدخن؟ ورجال الطيارة كأنه صابوها. الله والله كأنه تصوبت يا ايه والله. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله أكبر. يا سيدي صابوها يمكن. وين راحوا؟ وين صارت؟ بنت الحرام، هيدا ابن الحرام الطيارة. هون هون فوقنا كده. الله اكبر، الله اكبر يا جار. على الارض ماشي. الله اكبر يا جار. اجت اجت اجت. جار بدها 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 بس. ايش بعرف يا زلمه؟ ما برضى ابو هديل قال ما ليش عم يضربوا عليها؟